كل عام وأنتم بخير. كعادتها جمعية الخدمة بفرعيها الخدمة باكستان والخدمة يوروب تنشر البسمة والفرحة على وجوه أطفال شمال غزة. واليوم وبمناسبة عيد الأضحى المبارك أعاده الله علينا وعليكم بكل خير وسلام، جمعية الخدمة توزع عيديات على أطفال شمال غزة. يلا نروح نوزع العيديات ونفرح الأطفال في العيد. عليكم، كل عام وانتم بخير. كيف حالك؟ كيف حالك يا عمو؟ ما شاء الله عليه، عيد سعيد. تفضل، هي لك، هي خروف كمان عليه. شكرا، قول له شكرا يا عمو، قول له شكرا. الله يبارك فيك. هي مقدمة من جمعية اسمها جمعية الخدمة تلاهي في شمال غزة. فرصة طيبة، مشكورين جهودكم ان شاء الله. الله يبارك فيك. الله يسعدك يا رب. كيف حالكم؟ ايش اسمك؟ عايشة. وانت ايش اسمك؟ احمد. كيف العيد معكم؟ منيح؟ مبسوطين؟ طيب هاي العيدية إلك. هاي العيدية إلك. كل عام وأنتم بخير. وقف وقف. كيف حالك؟ كل عام وانت بخير. كيف العيد معك؟ تفضل، هاي العيدية إلك مقدمة من جمعية اسمها جمعية الخدمة. الله يسلمك. شكرا على الخدمة. كل عام وانت بخير. هاي العيدية إلك. شاري خبز للبيت. الله يعطيك العافية. هاي العيدية إلك. مبسوط؟ شكرا لجمعية الخدمة ولطاقمها ولمتبرعيها على مساهمتهم في إسعاد أطفال شمال غزة.